بصوا حبايبي كده، يلا سلام عليكم حبايب قلبي. عاملين ايه النهارده؟ معانا النهارده سمك بلطي بلدي يا جماعه، بحري اهو. اهو يا جماعه، اهو لسه صاحي. اهو يا جماعه. بصوا يا حبايب قلبي، انا هسيبه كده على ما يبطل تنطيط كده شويه، وبعد كده انضفه وارجع لكم تاني نعمل التتبيله بتاعته، واقول لكم هنعمل ايه مع بعض كده النهارده. ماشي يا حبايبي، عشان حتى على ما يهدى شويه كده عليا السمك ده، يكون انا نضفت الحوض بتاعي، لان الحوض بتاعي لسه فيه مواعين. صاحيين بقى متاخرين يا جماعه. هنضف السمك كده ونجهز التتبيله بتاعته وارجع لكم عشان نتبله مع بعض. اهو يا جماعه بصوا. وارجع لكم تاني يا حبايب قلبي. بصوا حبايبي، يلا حبايبي كده بقى، السمك بتاعنا اهو انا نضفته وحط حطها يشيل كده يعني نقعه كده بليمون علشان الزفاره. ادي السمك اهو. معايا هنا بقى طماطم كده عاملاها حلقات، بصل، معايا فلفل الوان، معايا هنا حبات بطاطس كبيره حجمها كبير. وهنا انا جهزت التتبيله بتاعه السمك. التتبيله ديت ايه يا حبايبي؟ التتبيله ديت ملح، فلفل اسمر، بهارات كامله، ملح بفلفل اسمر، البهارات الكامله، بهارات سمك، شويه زيت، شويه عصير ليمون. ومعانا توم، معاكي توم بقى اللي متوفر عندك توم باودر ماشي، عندك توم فريش كده ماشي، وتكوني هرساه اللي المتوفر عندك يا حبيبتي، ما تقفيش على حاجه. خلاص. ادي كده التتبيله بتاعت السمك. انا هتبل السمك بتاعنا ده يا جماعه بالتتبيله دي، وهرجع لكم تاني اقول لكم بقى احنا هنقلب الحاجات ديت ازاي ونعمل ايه. يا حبيبتي، الصينيه بتاعتي اهيت اللي انا هشتغل فيها. ماشي. هقوم نازله البطاطس بتاعتنا دي. ادي البطاطس بتاعتنا اهي اللي احنا مجهزينها. ادي البطاطس بتاعتنا، هنزل بها كده كده، وانزل ادي الطماطم بالبصل بالفلفل الالوان بتاعنا، انزل بيهم برضو كده. نزلنا بيها اهو يا حبايبي فوق البطاطس. نوزعها كده يا حبايبي طبقات. كده هي يا حبيبي الصينيه اهي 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 يا حبايبي اهي. ادي الشكل بتاعنا اهو بتاع الصينيه. نجيب السمك بتاعنا بقى ونرصه اهو يا حبايبي. السمك بتاعه اهو بعد ما تبلته كده يا جماعه اهو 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 يا حبايب قلبي. نرصه بقى في الصينيه بتاعتنا. نرصه كده في الصينيه، نحط في قلب السمك كده بصل كده يستوي اهو يا حبايبي. نحط كده البصل في قلب اهو يا حبيبتي. واخدين بالكم بقى، جربوا يا جماعه الطريقه دي بجد. الطريقه دي تحفه تحفه بجد بجد، يعني حاجه كده من الاخر يعني. زي ما بيقولوا كده شغل فاخر من الاخر. جربوه يا حبايبي، واتمنى منكم بس يعني اللي مش مشترك في القناه يشترك عشان نكبر كده بحبايب قلبي. ادي الشكل بتاعنا هو بقى لصينيه السمك بتاعتنا. هنزقها في الفرن يا حبايب قلبي. نحطها في الفرن. الكبده دي يا جماعه بتاعت السمك صحيح،
الكبدة دي بتاعت السمك. كنت انا قلبتها كده في التتبيله اللي كانت فاضت بتاعت السمك، خدناها حطيناها هنا اهي اهي ماشي. واللي نازل بقى من السمك ده يا حبايب قلبي اصفيه عليه كده، احطه في الفرن وارجع لكم تاني. بص يا حبيبتي السمك بتاعنا اهو يا حبايب قلبي اهو، السمك بتاعنا اهو اهو يا جماعه. شويناه بقى على طريقتنا، ولا دخلنا ولا حرقناه ولا اي حاجه. وريحته بصوا من الاخر والله ريحته جنان. هفضيه كده يا جماعه، انا لسه مطلعاه من الفرن، هفضيه كده نغرفه واوريكم السمك بتاعنا بقى بالخضار بتاعه اللي تحت عامل ازاي. ماشي يا حبايبي، فضيه وارجع لكم اهو يا حبايبي. بقى بصوا بقى للسمك بتاعنا كده، بصوا للطبق السمك بتاعنا ده كده، شايفين كده، شايفين الطبق السمك بتاعنا عامل ازاي. ولا دخلنا بقى وملينا البيت دخان ولا اي حاجه، شويناه كده بطريقه حلوه قوي قوي قوي، ويا رب تعجبكم. واتمنى كده يا رب كده. الخضار اهو بتاعنا يا جماعه، الخضار اهو بتاعنا اللي كان مع السمك بتاعنا اهو. بصوا السمك بتاعنا، بصوا يا جماعه كده، بصوا بصوا لي كده اهو، دايب دوبان كده دايب. وطعمه يا جماعه بصراحه خرافه. انا بصراحه مش مستحمله، انا باكله وانا بصور معاكم، مش قادره بصراحه. طعمه تحفه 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 من الاخر والله. ويا رب الطريقه بس تعجبكم، لو تعجبكم الطريقه ما تنسونيش في لايك وكومنت حلو منكم كده. واللي ما اشتركش يا حبايب قلبي يشترك، اللي ما اشتركش معايا كده في القناه بتاعتي يشترك عشان اكبر بيكم كده يا حبايبي. يلا يا روحي، ويا رب كده تعجبكم يا رب الطريقه ديت. استودعكم الله.